في أكل بنحبه لأنه زاكي، في أكل بنحبه لأنه بيدخل على القلب. والمسخن إذا ما كان على طريقة ستي وستك مش زاكي. يلا مسخن على طريقة ستي وستك. أول خطوة بنحط الدجاج على النار وبنسلقه. بنجيب البصل وبنبلش نقطع فيه، ما يكونوا قطع صغيرة لأنه راح يدوب. شو في؟ معلش في المسخن راح تعيطوا شوي. هلا بنزل الزيت وبنزل معه البصل وبقلبهم شوي، وبضيف عليهم الملح والكمون وبغطيه ليتدبل، وكل شوي بنحركه. وهيك البصل صار جاهز، شوفوا لونه كيف. بصفيه من الزيت وبعديها بنزل عليه بالسماق وبقلبه منيح. والدجاج بعد ما سلقناه بضيف عليه البهارات مع الزيت والبصل والسماق وبنحمره بالفرن. بنزل الخبز بمرقة الدجاج ثانية على السريع وبفرده بالصينية، وزي ما كانت تعمل ستي بدهنه بزيت البصل. هلأ بضيف عليه البصل كمية منيحة وباخده على الفرن ليتحمر. بضيف اللوز وبصل على الرغيف الثاني وبحمره. وهلأ بعد ما حمرنا كل الخبزات بنضيف على الوجه الدجاج، نضيف عليهم لوز، كونوا كريمين باللوزات. وهيك المسخن صار جاهز. وهلا على الذوق. ممتاز. صحيح. ستي وستك. ستي وستك. جربوها. كثير زاكي.